خاوتنا، السلام عليكم. الزوت اللوان بصحة فطوركم. سمحوا لنا إلا طولنا عليكم. كيما وعدناكم ديما من جديد شويه جبت لكم خبر. اسمعوا تطلع فوق، ماشي انايا اعوذ بالله من كلمه انا، جبتها من مصدر عند صحافي فرنسي. واش هضر عليه لما عطاني صاحبي الهاشمي، قال لي عبد الله ما تقلقش حتى نشوف منين جات، باسكو عطاوها له بار تليفون. وانا هذه تاع بار تليفون قال لي احمد وقال لي قدور وقال لي جون بيير ما نامنش بها، نامن بالمكتوب. هي ما غدوه كي تروح عند دار الشرع كل شيء يبقى، كل شيء يروح يبقى غير المكتوب. دروك لو جورناليست دومينيك باغ سور حسام عوار. ها وين الجورناليست هذا دومينيك، هو معروف تاع الباريزيان ويجيبوه ليكيب 21، هذا هو راكم تشوفوا فيه. ها وين وجهه، هذا هو. اي باغ سور العوار. فرانس، حسام عوار نو جوغا با بوغ لالجيري. خبر ماشي مليح من لا غالب. تقولوا لي منين جبتها، اسكو سي فري يا خوتي؟ Le milieu offensif franco-algérien de l'Olympique lyonnais Houssam Aouar aura choisi la France aux dépenses de l'Algérie, selon ce qu'indique le journaliste du Parisien Dominique. C'est-à-dire, واش راه يقول هذا الجورناليست، هذا الجورناليست دومينيك هو اللي راه يقول. هاي وينه، ماشي انا اللي راني نقول. انا ما نتبعش الخروطو، انا حاجه عدو بالله من كلمه تاعنا نروح ليها لا سورس تاعها، هذه هي لا سورس تاعها. هو هذا الصحفي الفرنسي راه يقول باللي حسام عوار بالنسبه ليه كونفوكا. هاي وينا وقراو. فوالا. Il n'est pas encore professionnel de visiter tous les journaux avec Cependant, le journaliste français a affirmé que Houssam Aouar sera prochainement convoqué par Didier Deschamps. C'est-à-dire, قال لك اودي الستاج الجاي ها وين راه يهضر فيها حسام عوار يعيط له ديدي ديشون. دروك ربي يعلم. وها وين راهم هادرين عليه كاع لي كلاب اللي هضروا عليه، هضرت عليه ارسنال مانشستر سيتي. هاي وين قرا دير بوز وقرا. هاي وين باش ما نطولش عليكم باسكو كاين كلام واحد اخر. هاي وين حسام عوار دخل الجزائر فوالا. هاي وين وقراوها، دير بوز وقرا على روحك. خبر ماشي مليح. ها وين مانشستر سيتي ارسنال. نعاودو نرجعو. فوالا. حتى الشروق وهضرت عليها. عوار aurait choisi l'équipe de France. En croire le journaliste du Parisien Dominique, le milieu terrain olympique lyonnais Houssam Aouar sera présenté avec les Bleus lors de l'Euro 2020. C'est-à-dire, أودي راه يقول لكم باللي يا ودي 2020 يسمى حسام عوار راح يلعب مع ليكيب دو فرانس، يكون في ليكيب دو فرانس. Voilà, c'est que ne laisse aucun doute sur la mobilisation de tout le monde en France entre la FAF. Voilà. قال لك اودي ما كنتوش تسمعوا، كانوا في الكواليس كانوا يخدموا على جال عوار. ستادير هما ما هضروش بزاف، ils ont pas parlé beaucoup. ها وينا تاع جمال بالماضي a affirmé qu'il souhaitait que عوار porte le maillot de vert. ستادير ميم جمال كان حاب اللي يودي عوار يتقمص القميص الفريق الوطني. هرامين راهم هاضرين عليها وصرات حس كبير. حنا ما كناش سامعين، كانوا يهضروا في الخفاء، حنا ما سمعناش بهم باللي كانوا يهضروا عليه باللي يا ودي راهم باغيينو في ليكيب دو فرانس. الناس تخدم في الخفاء ماشي صحاب الدربوكه داك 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 داك. هاو دارها جمال، هاو دارها قدور، هاو دارها حميده، هاو جابوه، هاو فاجأ الجزائريين، ها دارها، ها ما عملها. الحس باطل حدا جمال. وانا سكيمي ديغوت الحس حدا جمال، ما نحبش الحس حدا جمال. ديروا الحس بعيد الله يسهل. الحس حدا جمال ما نحبوش. هاي طفرت، هاي طرطقت، وان شاء الله تكون هذه ماشي صحيحه. ان شاء الله هذا دومينيك راه يكذب، ان شاء الله ما تكونش صحيحه، وان شاء الله عوار يدور في كلامه. باسكو مام كيما فيكير الصباح قال نلعب مع ليكيب دالجيري والعشيه دور راسو قال نلعب مع ليكيب دو فرانس.
هنايا راه يقول لهم صاي 2020 راه في ليكيب دو فرونس في لورو. ماشي راه نكذب، هاي وين حسام عوار تا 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 تا, تا. حسام عوار ne jouera pas pour l'Algérie. دروك كي ندير نفهمها انايا، حسام عوار ما يلعبش في الجزائر على حسب هذا الصحافي تاع الباريزيان تاع الجورنال، وراه يجي ليكيب 21. تادير المعلومه الى دار فوك نيوز ربي يعلم، بصح هاي معلومه مع عند صحافه فرنسيه باللي يا ودي عوار الناس راه يتحوس عليه. احنا كنا نقولوا ما مشي يهضروا عليه، انا واحد من الناس قلت انا ما مشي يهضروا عليه بالك ما يدخلش في الحسابات تاع دي ديشون. فينالمون يدخل في الحسابات تاع دي ديشون. ها بريزيدان تاعنا تاع زعما خير الدين زاتشي كان يحوس عليه وكان باغي يجي ويا فستي في فستي ما كانش باغي يجي. من المحال بخير الدين او هادرين على خير الدين باللي خير الدين كان متمني باللي يجيبو هو. لا دروك اسكو يدور في كلامه ربي يعلم. خليها لكم هاي وينه. حسام عوار نو جوغا با بور l'Algérie. حتى الشروق راه هضرت عليها باللي هضروا عليها في فوالا. دروك هاي وينه. En fait, le souhait de Jamal Ben Madi de voir Aouar rejoindre l'équipe nationale aurait motivé les Français à lui barrer la route. Autrement dit, l'Algérie serait une fois de plus en passe de perdre un talent combien important pour l'avenir de la sélection qu'il est déjà perdu par le passé. زيدان تاتاتا كامل مريم نبيل فكير سمير نصري كريم بنزيما. هضروا على حتى على الناس اللي دقاو عليهم من الاولين واللي خسرتهم الجزائر وريكيبيراتهم ليكيب دو فرونس. ستادير دروك المعلومه رسمي باللي راهي مؤكده. دروك داروا في القائمه جمال، ما داروش في الموسعه ولا داروا هذيك جمال، بصح دروك لو شوا تاع عوار، لو شوا تاع عوار ما نلوموش عليه. انا مانيش نتيري على عوار نتفاهموا زيد، انا مانيش نقول عوار حركي، لا لا حاجه لله. عوار صاب روحو في وضعيه ما يتمناها حتى انسان. خيار القلب ماشي خيار القلب ربي يعلم، انا ما نعلمش القلوب، ما نعلمش ما واش يوجد في القلوب. هذا عوار اسكو كاينه منها؟ الا كاينه منها راهي تزيد تروح يروح ليكيب دو فرونس، ما كاش منها يبغى ديمونتي، ولا يخرج جمال ويهضر، ولا يخرج البريزيدون زتشي يهضر، ولا يخرج البريزيدون هنا تاع فرنسا يهضر، ولا ديشون يهضر، ولا الصحافه تاع فرنسا تزيد تهضر. دروك هنا على حسب ما تشوف ها من زوج جريدات قال لك اودي عوار ما كاش في ليكيب تاع الجيري. هاي وينه. وصحفي معروف ماشي قال اودي صحافي تاع كيما تاع الهداف. ها وينه لو جورناليست دومينيك باغ سور حسام عوار. ها وينه. هذا هو الصحافي اللي تكلم على عوار وقال لهم من المحال باش يلعب في ليكيب تاع الجزائر وخير. دروك هذه المعلومه هذا منين جابها؟ هذا مش واحد من طرف نعرفوه، يعرفوه الجاليه تاعنا، الجاليه تاعنا اللي راه هنا في فرنسا تعرف باللي هذا عنده مصداقيه ويعرف الناس ويجيب لي سورس تاعو ويجيبوا الاخبار تاعو يجيبهم بحاجه بطريقه احترافيه، ماشي كيما الناس اللي تخلط والناس اللي تدير الفوضى. تقول لا يا ناس هذا فريق وطني ما نديروش البلبله حداه. تقول الناس هاي معلومه مؤكده مع عند صحافي فرنسي حسام عوار اختار فرنسا. طومبي بور نو. فوالا فوالا شكون الخاسر؟ حنايا الجمهور الجزائري الفريق الوطني. دروك اسمعوا جماعه ماذا بيا شتموا كاع على هذا الوليد هذا وكاع لا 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 ماناش هنا باش نشتموا في الغاشي وماناش هنا باش نتيروا على الغاشي. اختارها ولا ضغطوا عليه ولا باباه بغا ولا يماه ولا خالو ولا عمو، المهم صرا اللي صرا وان شاء الله
تكون كذبه. انا هذه اللي جبتها لكم من عند الصحفي ونقول لكم ان شاء الله تكون كذبه. مانيش متاكد باللي كذبه، بصح نتمناها تكون كذبه. نقول لكم 1 2 3 فيفا الجيري، على بروشان ان شاء الله، وما تزعفوش علينا الا طولنا عليكم.